السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في حلقة جديدة من حلقات Community Pharmacy Practice Course. كالعادة دعوني قبل ما أبدأ حلقة النهاردة let me hope that all of you and all your families and all whom you care for and love are well and safe إن شاء الله. What about today's session؟ بفكركم إحنا we are handling أو tackling التايتل الحقيقي للكورس بتاعنا هو Self Care and Prescribing for Minor Ailments. فإحنا بيهمنا self care دور الصيدلي plus minor ailments. How are you going to help patients manage what's called minor ailments? حلقة النهارده we're going to discuss أو deal with واحد من أشهر الcommon minor ailments اللي ممكن تقابل أي شخص في حياته وهو cough أو coughing أو الكحة باللغة الشعبية المصرية أو السعلة باللغة العربية. زي ما اتفقنا very common minor ailment. So let's start discussing مين هو الكف؟ يعني ايه المقصود بالكف؟ الكف عباره عن ايه؟ كالعاده لو لاحظتوا انا بحاول اختار في كل سيشن صوره او كاريكاتير يعبر عن الى حد كبير محتوى الكونتنت بتاع الحلقه بتاعتنا. فلما نبص على الكاريكاتير بتاع الكافينج بصوا واحد بيسحل احنا شايفين جوه زوره، بصوا الهواء اللي طالع عامل ازاي، فعلا يعني حاله رهيبه جدا، كميه هواء بيطلع مندفع بسرعه would you believe it قد تصل الى 50 miles per hour not 50 كيلو مش 50 كيلو 50 مايل per hour. طبعا مايل اكبر حوالي كيلو ونص تقريبا يعني. ف 50 miles per hour القوه دي جت ازاي واتكونت ازاي وايه اللي سبب ان يحصل هذا الاندفاع من الهواء، والاهم هذا الهواء بالاندفاع الشديد هل ملهوش complications؟ مفيش adverse effects؟ مفيش adverse consequences؟ definitely. هي دي حلقة النهاردة بنتكلم عن الكف. نبدأ الأول what is cough؟ عبارة عن ايه الكف؟ الناس بتعتبر أو بتفكر إن هو disease، حتى هنسميه minor ailments but actually cough is not a disease for itself. يعني per se هو في حد ذاته cough is not a disease. في الغالب هو symptom underlining other condition، يعني في حاجة خفية بتحصل ويظهر الكف on the surface. عشان كده مهم جدا واحنا بنتكلم عن مانجمنت او تريتمنت ان احنا ممكن نعالج الكحه بس الاهم من الكحه نفسها هو الاندرلايننج كوز. it has to be discovered. يجب ان نعرف مين هو الاندرلايننج cause of the cough. يبقى الكف simply it is not a disease, it's a defense mechanism, a reflex mechanism rather than a disease condition. طب defensive ليه؟ لأن الجسم is trying to clear out. بصوا بيتخلص من clearing mechanism أو آلية للتنظيف. هو آلية أو mechanism rather than a disease as such يعني. طب تنظف إيه؟ clearing out of what؟ عندنا airways في حاجات غريبة قد تكون foreign particles، قد تكون microorganisms، قد تكون irritants chemical irritants، قد تكون secretions والجسم بيحاول يتخلص منها outside the airways أو respiratory system. يبقى cough itself is a defense mechanism, it's a reflex respiratory mechanism, it's not a disease. ليه؟ بقول لك الكلام دوت when we are dealing with managing أو treating الكاف في ذهننا لازم مين هو البرايمري كوز، مين اللي سبب هذه الكحة، هو ده الأساس. طب الإمباكت اتفقنا ده هواء طالع بسرعه قد تصل ل 50 مايلز بير اور. ايه الامباكت بتاع الكف دوت؟ ما هو ديفنس ميكانيزم. طبعا عندنا فيزيكال امباكت، هنتكلم في الحلقه على الفيزيكال امباكت. فيزيكالي المسلز بيحصل لها ايه؟ طب بتعرف تلم الكحه؟ طب تاني يوم الصبح هتعرف تروح الشغل بتاعك؟ صوتك عامل ازاي؟ حالتك النفسيه وحاله الناس اللي حواليك عامله ازاي؟ تخيلوا سيمفونيه بيتهوفن من الكحه قد تصل الى minutes مش عايز اقول hours of continuous coughing لفترات قد تكون اسبوع، اسبوعين، 3، 8، اكتر من شهرين. عايزكم تتخيلوا يعني سيمفونيه بيتهوفن او موتسارت من الكحه شغاله for this duration. ايه الامباكت الفيزيكال على الجسم، على المسلز، على النوم وعلى الشغل وعلى المذاكره وعلى الحاله النفسيه. سايكولوجيكالي قلت الحاله النفسيه مهمه جدا. طب واحد بيكح لفترات طويله قد تكون ما فيش بروبر او جود مانجمنت للحاله فالكحه مستمره. طب انا بفكر بايه؟ بحس بايه؟ حالتي وحاله الناس اللي حواليا في البيت او صحابي في مكان الشغل او الدراسه.
economic impact. يمكن السلايد اللي وراها هتبين لكم قد ايه الناس بتصرف. يمكن لما بنحب ندور على ارقام بنروح على امريكا لان في statistics. فبليونز اوف دولارز، بليونز، مليارات تتصرف سنويا على منتجات البرد الكومن كولد والكحه معاها كمان. definitely لما ندور على الكحه وندعبس باللغه الاسكندرانيه البسيطه وندعبس على الامباكت اوف الكوفينج او الكف، هنفاجئ ان من اشهر الاسباب اللي تخلي شخص ادلت كبير يروح emergency طوارئ هو الكحه. تخيلوا يعني البس وانزل واسيب بيتي واروح الطوارئ او الامرجنسي في المستشفى، الكحه تمثل السبب رقم 7 على الليسته بتاعتنا اللي تخلي شخص adult person ينزل to seek help وسط الليل. طب بالنسبه للاطفال would you believe it؟ coughing او الكاف السكند ريزن اللي يخلي اب وام يلف ابنه ببطانيه وينزل يديرهم على الامرجنسي. سكند ريزن. في الغالب السبب الاول بيكون الطفل بلع حاجه. تخيلوا فعلا حصل بلع حاجه، هاوس هولد، دواء موجود في البيت، بلع كوينز، جنيه فضه، ربع جنيه فضه وراح بلعه، فبيكون ده السبب الاولاني ان الطفل بلع حاجه مش عارفينها او في مشاكل بتيجي بلع حاجه. السكند ريزن الاطفال يروحوا امرجنسي هو الكافينج. عايز اوصل لكم قد ايه ان هو minor ailment، قد ايه ان هو مش disease as such ولكنه symptom reflecting underlying condition، ولكن بيخلينا ننزل في وسط الليل seeking help في الامرجنسي او قسم الطوارئ. يبقى بنصرف فلوس وفيزيكال امباكت وسايكولوجيكال امباكت وايكونوميك امباكت، اظن يستدعي ان احنا نقف قدامه شويه ونعرف ايه اللي بيحصل. اول ما اقول كاف عايز افهم الكاف ميكانيزم بيحصل ازاي. This defense mechanism ايه الستبس؟ بيبدا القصه منين؟ بتبدا القصه ان عندي حاجه اسمها حاجه غريبه قوي، ما اعرفش انك سمعتوا عنها قبل كده او ما سمعتوش، حاجه اسمها irritant receptors. receptors responding to irritants، قد تكون chemical irritants، قد تكون physical irritants، physical او chemical irritants. طب استجابه الريسبتورز دي قبل ما اعرف تستجيب ازاي، تعالوا نشوف الاماكن بتاعتها فين. الاماكن بتاعتها respiratory tract منطقي، تراكيه قد تكون في اللنجز، بريكارديوم في الهارت، في الاسوفجس، اسوفجس مكان سكه الاكل وهو داخل، الدايافراجم، بصوا كمان الاستمك. يعني ممكن عندي كحه نتيجه حاجه اكلتها، في اريتيشن في الاستمك، في اريتيشن في الاسوفجس. ليه بقول الكلمتين دول؟ لان معظم الشعب المصري وانا منهم عندنا بنعاني من الجرد. عارفين الجرد؟ جاسترو اسوفيجيال ريفلكس. بيحصل الاتش سي ال بيطلع من الاستومك يمشي في الاسوفجس يوصل تخيلوا الفارنكس. يعني الناس اللي زي حالاتي بيستطعموا يو كان تيست الميتاليك تيست بتاع الاتش سي ال، يعني حمض الهيدروكلوريك الاتش سي ال بعض الاشخاص they can taste it. فتخيلوا حمض وطلع في الاسوفجس من الاستومك على الفارنكس على هذه التيشوز اللي فيها الاريتنت ريسبتورز. بديكوا اكزامبل ان انا عمال اسعى وكح مالهاش علاقه بالاير ويز ولا اللنجز على الاطلاق، نتيجه جرد. اوكي، هايبر اسيديتي بيسموه هارت بيرن ساعات في بعض الاحوال. طب حصل ستيميليشن لهذه الريسبتورز تبدا الافرنت نيرفز توصل على مين؟ على السي ان اس. يعني السي ان اس از انفولفد في الكافينج ريفلكس. فين بالظبط؟ الميديولا اوبلونجاتا. ميديولا اوبلونجاتا حصل لها ستيميليشن، يبدا بقى السكه الراجعه، الاكشن بقى يحصل بقى، يطلع الفرنت نيرف بتغذي مين؟ المسلز اللي بنسميها ريسبيراتوري ماسلز او اكسبيراتوري ماسلز، diaphragm ماسلز، الانتركوستال ماسلز المسؤوله عن التنفس، يحصل لها كونتراكشن يبدا يحصل الكافينج. فقصه كبيره قوي السي ان اس داخل فيها. ليه قلت هذا الكلام؟ لان من ضمن الميكانيزمز اللي هنعالج بيها for treatment pharmacological treatment of coughing السعله هندي حاجه اسمها antitussive. والانتي توسبس معظمهم الاورال انتي توسبس بيشتغلوا centrally so they inhibit الكافينج سنتر الموجود في الميديولا اوبلونجاتا زي الكودايين واخواته هنتكلم عنه. فالسي ان اس داخل في الموضوع. طب لما اجي يحصل كافينج ايه different phases؟ في مراحل. قلنا حصل irritation عندي 3 phases. بعد ما يحصل irritation عندي 3 phases of coughing. حصل irritation يبدا تاخد نفس عميق، يبقى يسبق الكحه او السعله نفس عميق، هنملى هواء بيسموه inspiration phase. مليت هواء الحمد لله. phase 2 compression. ايه الكمبريشن؟ الجلوتس او الابيجلوتس لسان المزمار
يقفل على التراكيه، الهواء اتحبس، وفي نفس الوقت المسلز الانتركوستال مسلز diaphragm muscle يحصل لها كونتراكشن، فانت عندك هواء بيتضغط عليه ومفيش اي نو واي اوت، فيو ار بيلدينج بريشر فين؟ في الكمبريشن فيز. طب الخطوه الثالثه، يفتح لسان المزمار، يطلع الهواء بسرعه رهيبه في الاير ويز، قلنا سرعه تصل 50 مايلز بير اور، وهو طالع كليرنج اوت او كليرنج اواي كل بقى اللي في سكته بقى، مايكرو اورجانيزمز ماشي، سكريشنز ماشي، ايريتنس ماشي، سمول بارتكلز او دروبلتس ماشي، فده الكليرنج ميكانيزم. يبقى عندنا 3 فيزز بيحصلوا في عمليه الكافينج ميكانيزم. طب عايزين نفهم what are the common types of coughing او الكافينج classification. بيقسموا الكافينج according to 2 parameters. عندنا 2 parameters 2 criteria. نمره 1 duration، نمره 2 النيتشر، طبيعه الكحه نفسها. طب الديوريشن مهمه جدا، لان حسب الديوريشن sometimes بتساعدني جدا في موضوع الديفرنشال diagnosis. اعرف فاكرين الاندرلايننج كوز، الكاف ده عباره عن سيمتوم، ولكن underlining initial او primary cause لازم اعرفها. ف when it comes to duration بنقسمها الى acute sub acute وchronic. acute sub acute وchronic. acute اقل من 3 اسابيع 3 weeks yes اقل من 3 weeks. طب sub acute from 3 to 8 weeks تقريبا لحد شهرين. ايه ده انا ممكن اكح شهرين؟ مش كده وبس، ده ممكن chronic coughing اكتر من شهرين. بكح بقالي 4 شهور بتكح بقالك 6 شهور يس اسمها chronic cough. مهم جدا اعرف الديوريشن وانا بعمل هيستوري تيكينج، لان هيساعدني في الاسسمنت نعمل ديفرنشال دايجنوستس. قد تكون من الاوريجن اوف ذا كاف او الريل بيسموه اتيولوجي. اتيولوجي الريزن، المسبب الرئيسي او سبب رئيسي. طب مين يعمل لي اكيوت كاف؟ في الغالب اشهر الحالات بيكون فايرال انفكشن. اخذنا واحد منهم كومن كولد، ممكن يعمل لي كحه لمده اسبوع اسبوعين، ممكن اب تو 3 ويكس ممكن. في الغالب الفايرال انفكشن، ممكن نيمونيا ممكن، مشاكل في القلب ممكن، الازمه لو هتاخدوا بالكم الازمه انفولفد كل انواع الديوريشن اوف كافينج. يعني ممكن واحد عنده ازمه في الخلفيه تعمل له اكيوت او سب اكيوت او كرونيك كاف ممكن يس. يبقى الهيستوري تيكينج مهم جدا. حصل اسبريشن دخل فورين بارتكل عمل لي اريتيشن ممكن يعمل لي اكيوت كاف، اكح لفتره اقل من 3 اسابيع. طب السب اكيوت from 3 to 8 weeks برضه الازمه دخلت في الموضوع. بعض انواع الانفكشنز او خلاص انفكشن خلصت upper respiratory tract infection خلص، بس ستيل في الكحه موجوده بتقعد قد تكون لفتره اطول من 3 weeks. الجيوب الانفيه ممكن اللي هو ساينوسايتس، تكون بكتيريا ساينوسايتس definitely yes. طب اللي بيخوفني قوي بقى الكرونيك كاف، سعله تستمر لفتره اطول من شهرين، تخيلوا يس. سامحوني انا حطيت متحيز شويه يعني I am biased، حطيت اول سبب في الكرونيك بيعاني منه العبد لله، واعتقد معظم البشر مش واخدين بالهم، حاجه بيسموها اليو اي سي اس upper airway cuff syndrome. upper airway cuff syndrome كان له اسم تاني بيستعمل وما زال بيستعمل هتعرفوها، بيسموه post nasal drip. الاشخاص اللي بيعانوا من ساينوسايتس بالذات كرونيك ساينوسايتس في الخلفيه، الرجيك ساينوسايتس في الخلفيه، الجيوب الانفيه ملتهبه، بيحصل production of secretions، بتطلع سكريشنز. تقعد وانت نايم سيادتك بالذات بالليل وانت نايم راسك فلات لاينج فلات، يحصل حاجه اسمها بوست نيزل دريب، تنزل السكريشنز على منطقه الفارنكس. في عندنا في المنطقه ديت في الزور في الحلق في اريتيشن او ريسبتورز ويحصل لها ستيميوليشن. يبقى انت عمال تكح طول عمرك، عمال تكح وقلقان وعندك اكتئاب وخايف يكون في عندك حاجه، واللي حواليك ما بيناموش، انت عمال سيمفونيه بيتهوفن شغاله طول الليل، لا بتنام كويس ولا في الشغل. السبب ايه؟ قد يكون السبب مش من اللانكس او الايرويز على الاطلاق، السبب في المناخير او الساينسز الجيوب الانفيه. حبيت ابدا بيها. تعمل كرونيك تعمل كرونيك فعلا. الازمه قلنا موجوده، جرد يا سلام، جرد واحد عنده جرد على طول في ارتجاع في المريء، على طول الاحماض طالعه، انت على طول عمال تكحكح. والعيب منين؟ مش من اللانكس ولا الايرويز، في الاستمك. في مشكله في الاستمك، في مشكله في المسل اللي هي المفروض تمنع الارتجاع دوت، بس الحاجات بتعدي، الاتش سي ال بيعدي ويوصل في الاسوفجاس ويطلع كمان على الفاينكس. طبعا الناس عندهم سي او بي دي
زي الناس المدمنه دخان او سجاير، طبعا ده بيكح طول عمره، عمال يكح، مش شهرين، ده طول عمره بيكح، سواء بقى كان في سكريشن انت سامع السيمفونيه دي على طول بيكح، يسموها السي او بي دي او كرونيك اوبستراكتيف بالمونري ديزيزز، مجموعه سيمبتومز او ديزيز مع بعضها يعني. دراج انديوزد الايس انهبيتورز، دراي كوف، لا قدر الله بعض انواع الانفكشنز الكانسرز او اللنج كانسرز ممكن تعمل كرونيك كوف. فمهم جدا اسال في الهيستوري الديوريشن بدا امتى والهيستوري منين عامل ازاي، المهم جدا اعرف الديوريشن اوف الكوف. السكند بارامتر او الكرايتيريا الثانيه هي النيتشر، طبيعه الكحه. طبعا معظم الصيادله اساتذه الموضوع ده يقول لك كحه ناشفه ولا ببلغم، بصوا ناشفه وطريه، ناشفه وببلغم، ففي الغالب فعلا بنقسمها الى نون برودكتيف بيسموها دراي او هاكينج كف، كحه ناشفه، المريض بيقول لك بكح صدري مجروح يا دكتور، مفيش حاجه بتطلع، ده انا حاسس ان صدري بيجرح، زوري مجروح، بيسموها دراي او هاكينج كف. النوع الثاني بيسموه البرودكتيف كف او بيسموه الويت كف، بيطلع بلغم، بيسموه سبيوتم، بيسموه فيلجم، قد يكون ملون او مش ملون. الناس على طول اول ما تسمع الوان يقول لك بكتيريال انفكشن، مش شرط والله، والله مش شرط، ولكن وجود الوان في الكحه او في السكريشنز اللي طالعه يعني في الغالب هعمل ريفيرال، في الغالب مش محتاج انها افتي يعني. فهل البلغم بيطلع؟ بيسموه افكتيف. طب ما بيطلعش، في بلغم حاسس بيه بيطلع بصعوبه، بيسموه ان افكتيف. يبقى البرودكتيف كاف الويت كاف قد تكون افكتيف، يعني البلغم بيطلع بسهوله. ان افكتيف لا، ده الكحه مش عارفه تطلع البلغم، مريض مخنوق وحاسس ان صدره مخنوق، البلغم مش بيطلع، محتاجين حاجه تساعد ان هو البلغم يطلع، اللي بنسميها اكسبكتورز. في الغالب النون برودكتيف لما بنعالج فارماكولوجي نون برودكتيف كحه دراي، في الغالب عشان اعمل كنترول عليها بدي اللي هو الانتي توسيدز بيسموه الكاف سبريسنس. بالنسبه برودكتيف البلغم بيطلع لوحده والله خلاص هو بيطلع، طب ما بيطلعش ممكن ادي اكسبكتورنس عشان اسهل الطرق بتاع البلغم دوت، ولكن هو بيطلع ليميتنج، يعني بعد شويه هتقف الكحه ان شاء الله يعني. هل في كومبليكيشنز؟ والله في كومبليكيشنز رهيبه، فيزيكال وسايكولوجيكال. طب فيزيكال على الجسم، انت عمال تكح، ماسلز شغاله، ماسلز وعمال تتنفس، بتاخد نفس وبتطلع كميه هواء رهيبه وبسرعه رهيبه، طب ما ده مش ببلاش، دي طاقه، طاقه ومجهود على الشخص، على الماسلز بتاعته، ففي بين في الماسلز، تلاقي صدرك بيوجعك، في ناس من الكحه صدرها بيوجعها، ظهرها بيوجعها، رقبتها بتوجعها، تخيلوا يعني يحصل ماسكوسكليتال بين نتيجه از ريزلت اوف مش اتخبطت او لعبت كوره من السعله من الكحه. طب انا في بين، صوتك بيروح تاني يوم الصبح تلاقي صوتك خشن، مش نبره صوتك، ما نعرفش صوتك، اكزوشن، مرهق، مش مرهق وبس، ده بيحصل سويتنج، عرق، اعرق من كتر الكحل، يس بيحصل. طب مش عارف انام، سيمفونيه بيتهوفن شغاله انا وفي البيت مش عارفين يناموا، طب تاني يوم الصبح اروح الشغل عامل ازاي؟ لا عارف اشتغل ولا عارف اروح الكليه ولا ادرس في المدرسه ولا مذاكره ولا امتحانات. بصوا الامباكت على الكواليتي اوف لايف عامل ازاي، ارق. مش كده وبس، ساعات في الكحه الشديده بالذات مع الاطفال حتى مع الكبار، بس التشيلدرن بيحصل حاجه اسمها يورينري انكونتيننس، يعني سيلان بولي لا ارادي بدون ما تاخد بالك، تلاقي طفل تبول من ايه؟ من كتر ما في كونتراكشنز رهيبه، الطفل مش قادر يمسك نفسه فتبول لا اراديا، طبعا كاردياك ديستريتميز بتاثر على عدد انتظام نبضات القلب، في ناس بيحصلها سينكوب، سينكوب يعني فينتنج، بيغمى عليه. مش كده وبس، ده ممكن من كتر الكحه يحصل فراكشر تريبس، يعني الضلوع يحصل فراكشر، تتشرخ. شوفوا قد ايه، يعني كانك بتلعب كوره، كان واحد بيلعب كوره فعلا واخد له خطه في صدره ايه. السايكولوجيكال امباكت بقى، عمال تكح انت قلقان وخايف ومتضايق، ويا سلام بقى وانت بتكح لقيت دم وانت بتكح، الناس عندي مشاكل ولانج كانسرز او تبركلوزس، مش شرط والله، ممكن نتيجه لوكال انجري حصل مع الكحه الشديده، لوكال انجري في الحلق او في الزور، فحصل البليدنج دوت ملوش علاقه باللانجز او الايرويز، اللور ايرويز على الاطلاق. ف لونج ليست اوف كومبليكيشنز بتخلي الناس فعلا they need او they seek self care او help. ريد فلاجز زي ما اتفقنا في كل حلقه بقولها، الغرض من الكورس دوت اعرف السلايد دي الريد فلاجز. when to refer when to refer when not to، بصوا not to self medicate. يبقى الغرض من الكورس دوت يمكن فاهم العكس، الناس ممكن تفهم الغرض من الكورس ده هنوصف ايه، لا والله الغرض من الكورس دوت امتى هنبعت المريض بتاعنا على to seek help عند الكلينيشن او الفيزيشن المناسب.
مهم جدا، ممنوع الفتي او الهبد، والله ما يستحمل الموضوع على الاطلاق. ايه الريد فلاجز او اللي احنا بنسميها ريد فلاجز؟ دي كلمه قد تكون كلمه دارجه شويه، يعني كلمه يعني مشهوره. ريد فلاجز ايه المقصود بكلمه ريد فلاجز؟ بنسميها اكسكلوجن كرايتيريا. يبقى انت عايز تعمل سيلف تريتمنت او سيلف كير، ولكن في اكسكلوجن كرايتيريا تقول لك لا، الشخص ده او الشخصه دي مع احترام اللغه العربيه لا، ما ينفعش سيلف تريتمنت ولا ينفع سيلف كير. ريفير للكلينيشن يشوف الحاله، ان قد يكون في زي ما اتفقنا اندرلايننج كوز احنا مش عارفينه. فتاني ما في داعي للفتوى، ما في داعي للهبد على الاطلاق. احنا بنتكلم في صحه وحياه مريض، عايزين نساعد مش نعمل كوارث. اكسكلوجن كرايتيريا في الغالب تتعلق بالفيفر، هاي جريد فيفر فوق ال 38.6 نعتبرها هاي جريد فيفر. لا، في الغالب في حاجه في الخلفيه ورا، قد تكون وراها انفكشن، قد يكون في حاجات اخرى، نبعد. بدا يلون السكريشنز اللي طالعه ثيك فيسكس لزجه وملونه يلوش جرينش وات ايفر اللون بتاعها، هذا الفلجم او السبوتم عامل ازاي. يعني الناس تقول بس عنده انفكشن، ممكن او ممكن لا. محتاجين اذر هيستوري نعمله، نعمل اكزامينيشن، فيزيكال اكزامينيشن تاني. الفيزيشن او الكلينيشن محتاج يكشف على المريض ثرلي ويشوف. بدانا نسمع في الهيستوري كلمات شويه هيسموها ريد فلاجز مقلقه. ده دكتور بقى له اسبوعين ثلاثه بيخس، ويت لوس، ونايت سويتس، وبالليل بيصحى الصبح مبلول. بصوا باللفظ يقول لك ايه، مبلول ميه، او باللغه الشعبيه يقول لك يا دكتور غرقان في عرقه، غرقان في عرقه، مبلول ميه، ويت لوس. لا يعني ريد فلاجز، ما تفتيش الله يخليك، ابعت على طول. هيموبتسيس يعني يحصل بليدنج وانا بكح، الاقي بلاد دروبلتس موجوده في الكحه بتاعتي. ان شاء الله في الغالب بتكون نتيجه لوكال انجري، بس ممكن لا قدر الله تكون اسباب اخرى، حاجات عميقه ديب محتاجه further او thorough investigation او examination. كرونيك كف فوق بقاله شهرين ثلاثه بيكح، 3 شهور بيكح يا دكتور، لا ابعت نشوف، محتاجين more thorough examination. ممكن يكون شك ان بياخد ادويه عامله كوفينج زي الايس انهبيتورز فور اكزامبل، يبقى هنتكلم مع الدكتور ونبعت ونشوف ايه اللي ممكن نتصرفه، ندي حلول اخرى يعني. الحاله يا دكتور بتسوء بقى، بصوا بتسوء، كانت كحه بسيطه، لا ده كحه شديده، ده ما بينامش اوبا، يعني شايفين الكيرف عامل البروجنوزس مش حلو، التطور حاجه ما تطمنش. الله يخليك لما تسمع هذه الكلمات بنسميها ريد فلاجز، ريد اليرت، اكسكلوجن. ما تفتيش الله يكرمك يا رب، ما تفتيش، ابعت ريفير. فالسلايد دي هو ده الهدف من الكورس بتاعنا، when not to self treat when to refer. اتمنى يا رب ما تزهقوش مني كل شويه هقول لك كل شويه. طب عايزين نعمل تريتمنت او مانجمنت، بيسموها مانجمنت للكيس بتاعتنا للكف اللي عندي. ايه الاوبجكتيفز؟ الناس بتحط جولز. ايه الجولز بتاعتنا؟ هو بيكح، عايزين نقلل النمبر والسيفيريتي اوف ابيسودز. بيكح كم مره في اليوم؟ طب بالليل بيكح نص ساعه، ممكن نقللها عشان يعرف ينام. بصوا خلي بالكم، عايزين نعرف ينام عشان نحسن الكواليتي اوف لايف بتاعته. يبقى reducing النمبر and severity of الابيسودز او نوبات الكحه. 2 نمنع الكومبليكيشنز، الفيزيكال كومبليكيشنز، السايكولوجيكال كومبليكيشن اللي ممكن تحصل اللي اتكلمنا عنه. 3 وهو الاهم، خلي بالكم بفكركم مره ثانيه، اوعى ننسى ان الكف simply merely عباره عن symptom reaction reflex mechanism defense mechanism. ما ننساش ان في الغالب في underlying cause، هو ده اللي احنا عايزين نكشفه وعايزين نعرفه. الاوبشنز كالعاده عندنا جناحين دايما في الاوبشنز، عندنا النون فارماكوثيرابي مهم جدا، والناس للاسف الشديد واولهم الصيادله they underestimate الاهميه بتاعت النون فارماكوثيرابي. لو تقروا من اول الجريك اليونان قدماء اليونان وتشوفوا قد ايه الفلسفه بتاعتهم، ان النون فارماكوثيرابي في منتهى الخطوره. يعني الموضوع عميق وكبير قوي، بس للاسف هو اندر استيميت، وكأن صيدله يعني ميديكيشنز. لا والله، انا بقولها دايما نون فارماكوثيرابي كامز فيرست. 2 في فارماكوثيرابي اللي بين قوسين هندي دراجز، انت عايز دراجز هنشوف الدراجز، ولكن في الاول ايه النون فارماكوثيرابيوتيك ميجرز اللي ممكن نعملها؟ زي ايه؟ بص قمت نمره 1 تتكلم على كحه، يس. طب ايه الهدف؟ هايدريت. عايز ايه؟ هايدريت يعني ميه، فلويدز. بس فلويدز الناس ما فهمش، يقول لك سوائل، اشرب بيبسي. انا مش عايز بيبسي، انا عايز ميه بتاعت ربنا، ووتر، سيمبلي ووتر. هايدريت. ليه هايدريت؟ would you believe it؟
مش عارف هتصدقوا ولا لا، الطلاب بتوعي اللي بيسمعوني او الاودينس بتوعي، لما نشوف الايفيدنس ونقارن ما بين الامباكت او الايفكت بتاع حاجه اكسبكتورنت بدون ذكر اسماء، اكسبكتورنت حاجه طارده للبلغم، والميه، ما نلاقيش significant difference. ميه قصاد دواء، لا الميه تكسب، بلاش تكسب، تقريبا comparable results. اذا اروح للميه على طول. اخد ليه كيميكالز والميه شغاله. يبقى اكسبكت كميكوليتيك، يقول لك ادي ميكوليتكس عشان البلغم نقلل الفيسكوستي بتاعته ونسهل عمليه الاكسبالجن بتاعه او الكلينج افكت بتاع الكحه يعني. الميه ناتشرال اكسبكتنت، ناتشرال ميكوليتيك. تلاقي الناس ما بتشربش ميه بس ياخدوا ادويه. طب ما هيدريت نمره واحد، اشرب ميه as much as possible، هي هتعالجك، هتساهم قوي في موضوع الكحه. لوزنجز، ستريبسلز البسيطه، ليه؟ عايز اقلل الاريتيشن من منطقه الفارنكس، قلنا في اريتيشن ريسبتورز، عايز اقلل، اعمل حاجه اسمها ديمالسنت افكت، سوزنج افكت. ساعات بناخد عسل، عارفين العسل؟ ناخد عسل الغرض منه سوزنج عشان الريسبتورز ديت ماسكينج ريسبتورز دي ما يحصلهاش اريتيشن على طول بالذات بالليل. هيوميديفيكيشن، جاست استنشق ووتر فيبر، ميه بتغلي ووتر فيبر وزود اي حاجه والله بدون اي حاجه is more than enough تعمل سوزنج افكت للاير ويز. يعني ساعات بنقعد في اماكن مقفوله دراي اير فبتعمل اريتيشن للريسبتورز اللي قلنا عليها اريتنت ريسبتورز. فهيوميديفيكيشن فقط، ووتر فيبر بيحسن. طب ووتر فيبر ونحط بعض انواع الاويلز زي مثلا هنتكلم على الايكاليبتس اويل فور اكزامبل او الكامفر او المنتول، بتسهل طبعا وتساعد، بس ما تبقاش هنا لما نحط حاجه ميديكيتد يعني دخلنا في الفارماكولوجي شويه، ولكن الميه لوحدها والووتر فيبر لوحده كفايه. طب ناس عندهم سكريشنز نتيجه الساينوسايتس، لو قدرنا نعمل درينج ونفضي السكريشنز ديت هنقلل البوست نيزل دريب بالذات اثناء النوم. يبقى لو قدرنا نسحب هذه السكريشنز بطريقه ما انت كده بتسهل هذا الموضوع. وانا نايم بنصح المريض الله يخليه يا رب ما تحاولش تنام فلات، ارفع راسك بمخده شويه، خليك راسك على شويه عشان نقلل موضوع الاستيميليشن بتاع الاريتنت ريسبتورز during البوست نيزل دريب اللي بيحصل اثناء النوم. نون فارماكوثيرابي لا يقل اهميه ان لم يكن اكثر اهميه من الدراجز او الفارماكوثيرابي. طب عايزين نعالج، عايز دواء، هنقول لك الدواء. ايه الكلاسز المتاحه؟ عندنا حوالي يمكن 2 او 3 كلاسز، هم 2 كلاسز اساسيين يعني. عندنا اورال انتيستوتاسيفز واخواتهم عندنا توبيكال انتيستوتاسيفز. اورال هاخدهم اورالي ليكويدز او سيربس او تابلتس او كبسولز، وعندنا توبيكال عن طريق انهاليشن موجودين موجودين، وعندنا اكسبكتورنتس. يبقى هم مينلي 2 كاتيجوريز، الانتيتوسيفز او بيسموهم ساعات الكاف سبريسنتس والاكسبكتورنت. امتى بدي امتى وازاي؟ ان شاء الله في التوتوريالز يو هاف تو ديسكاس هذا الموضوع، امتى بندي، ايه الالجوريثم بتاعنا بندي امتى. وان كان يعني ان جنرال الكحه ناشفه طبعا كلام منطقي هندي حاجه انتي تصف، الكحه بلغم بيطلع بنحاول نسهل بالاكسبكتورنت، وان كان sometimes بنلجا الى الانتي تصف عشان الشخص يعرف ينام. الاورال انتي تصفز مين الاف دي ابروفد انتي تصفز؟ مين هم؟ اشهرهم على الاطلاق الكودايين، وفي عندي الدكستروميثورفان اللي هو النون ناركوتيك ديريفاتيف منه، وعندنا انتي هيستامين دراج. انتي هيستامين دراج والله فيرست جنريشن اللي هو الدايفينهيدرامين له سنترال اكتيفيتي از انتي تصف. يبقى انا بديه مش عشان انيم المريض كانتي هيستامين او عنده الرجيك رياكشنز او الرجي، لا انا بديه له انتي توسيف اكتيفيتي. توبيكال انتي توسيفز هم 2 اف دي ابروفد مشهورين، الكامفر والمنتول استنشاق. في حاجات ثانيه زي الايكاليبتس بس مش اف دي ابروفد ولكن الناس بتستعمله. يبقى عندي المنتول والكامفر والايكاليبتس. طب الاكسبكتورنس the only one FDA approved هو الجوايافنزين الوحيد، جوايافنزين مفيش غيره. طب في حاجات تانية بس مش FDA approved. في عندي other expectorants، في عندي ميكوليتكس، اسيبكم اثناء التوتوريال نعمل ديسكشن ونشوف ايه اللي موجود with الايفيدنس، مش كلمه الايفيدنس بتاع البرفورمانس او الاوت كامز اللي بتيجي لما ناخد بيت الاكسبكتورنس ديت. يبقى عرفنا عندي انتي توسيفز اورال، وعندنا توبيكال، وعندنا اكسبكتورنس زي الجوايافنزين. اعتقد فاضل 1 سنجل سلايد واهم سلايد على الاطلاق كالعاده. ثانك يو فيري ماتش واشوفكم على خير ان شاء الله. شكرا والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.